البطاطس المحشية لحمة مفرومة أكلة لا يختلف عليها اتنين. هنعملها النهاردة بطريقة وطعم روعة، كل اللي هيدوقها هيتجنن عليها. هنسمي الله ونجيب معانا 2 كيلو ونص من البطاطس. بقشرهم وبقطع البطاطس كده من تحت عشان تبقى ثابتة في الصينية، وبقورهم بغسلها قبل ما اقورها وبعد ما اقورها بقليها كده في الزيت، واللي احنا قورناه ده برضو بقليه في الزيت، ودي احسن طريقة ليه، بيطلع مقرمش وتحفة. بعد كده بجيب طاسة على النار فيها معلقتين كبار سمنة وثلاث بصلات، بقلبهم لحد ما يصفروا، وبضيف عليهم نص كيلو من اللحمة المفرومة. بقلبهم كده شويه، بحط عليهم التوابل ملح وفلفل وبهارات وقرفه، ومعلقه كبيره من الصلصه. بعد كده باجي للصوص بقى، وده اهم حاجه بيخليها تطلع معايا تحفه. طاسه كده فيها شويه زيت، معلقه كبيره توم مفروم، بقلبه لحد التوم ما يبقى دهبي. بعد كده بنزل عليه بكوبايتين عصير طماطم، معلقه كبيره صلصه، ملح وفلفل ومعلقه سكر، وبسيبه على النار شويه. بجيب البايركس اللي هعمل فيه، بحط فيه شويه من الصلصه، وبحط فيه البطاطس المحشيه، وبحطها في الفرن على حراره 200 لمده 10 دقائق، وعلى اعلى درجه حراره لمده 20 سامعين دقيقه. القرمشة؟ هتاكلوا احلى بطاطس محشيه.